هي للتجسس على الشعب المغربي، هي لسجن الشعب المغربي، هي للتآمر على الوحدة الترابية الجزائرية، هي لتلغيم الجو بين الجزائر وبين مختلف الدول، هي للإيقاع بيننا وبين غيرنا، هي للضغط على الأمة الجزائرية حتى تخترق السيادة وحتى يتآمرون على تفكيك جيشنا ويتآمرون. أنعم أسيدي، معليش، ولا كان راح الضوء حنا واش نديرو؟ ها وبالك راه كاين واحد هنا من الثورة المضادة تاع الضوء، واش نعرف؟ لازم نكلموا.